السلام عليكم. وعليكم السلام والإكرام. والله يا أخي ممكن تسقيني دمعة مي؟ على عيني. بعد إذنك. تفضل حبيبي. ما شاء الله عليك، باين عطشان كتير. اي والله يا اخي، مو بس عطشان وجوعان كمان. اوف، خس الجوع. تفضل كول معي، تفضل. ايه بس هذا اكلك. ولك اخي ولا يهمك، تفضل، اكل واحد بكفي اثنين. سبحان الله، الك نصيب تاكل من زواتي اليوم. شو شايفك ما بتاكل؟ انت كل ولا يهمك، كل وتهنى. ان شاء الله دايما يا رب. يا صحتين وهنا. صب لك كاسة شاي؟ ايه والله لازم فيها ازعاج. ايه على عيني. من وين الاخ بالله؟ انا من ضيعة تل الشوك. ميت اهلين، تفضل. يسلموا. ولوين طريقك؟ ما في جهة معينة. يعني ما بتعرف لوين رايح؟ عم بدور على شي رزقة. انت شو بتشتغل؟ انا شغلتي بالاساس حداد، بس انا بفهم بكل شيء، انا فيني اشتغل اي شيء. تسمع نصيحتي؟ تفضل تفضل قول. في ضيعة هنيك اسمها ضيعة تل الخيزران، بتعرفها شي؟ لا والله ما بعرفها. هي الضيعة بتروح عليها وإن شاء الله بتلاقي طلبك هنيك، بركي الله بيفتحها بوشك. تل الخيزران بعيدة من هون؟ يعني بدك تمشي لك شي ساعتين زمان.